كل اب يتابع ابنه. اكو شباب مراهقة مستهترين، اكو شباب مراهقة مستهترين عمره 13 14 سنة، سكر، عربده، دق، وشومات، شايل له سكينة بجيبه. هذا ابنك باكر بعد باكر يبلشك، يسوي لك مشكلة، تروح تبوس قنادر اللي يسوى وما يسوى، وتتوسل باللي يسوى والما يسوى على مود يطلع. انت ابنك من يرجع الساعة 12 بالليل غير تقول له الكلب ابن الكلب وين كنت؟ انت من راجع ابنك بالع خرا، ريحته تقتل، ما تقول له منين الزقنبت هذا الشيء؟ مع منو مشيت وتعلمت تسكر؟ هاي الوشومات والدق منين لك هول؟ باكر بعد باكر تبلش تخليني اتوسل باللي يسوى والما يسوى على مود اطلعك من السجون وعلى مود العالم تتنازل عنك. هسه اكو شباب مراهقة من 10 ل 14 سنة، سكر، عربده، امور ما زينة، وشومات، دق، وشايل له سكينة، يروح يطخ حاد، يروح يبلشك، طخ ضرب احد بسكينة ومات. غير تتابع ابنك انت تشيل واهلك يتبهدلون وعائلتك تتبهدل وتتقشمرون وتنهانون وابوك ينهان والصغير والكبير يهين ابوك. والله على مود ايش؟ على مود انت كلب من كلب مستهتر.